زيارة اليوم الملعب الجولف في قمرت تنقسم في جهتين. الجهة الأولى جينا باش نشوفوا الطلبة نتاعنا، وهذه مبادرة طيبة اللي كان استدعاني لها الاستاذ سي مهدي بن عبد الله، اللي هو l'initiateur de cette idée، ونشكره بالمناسبه، اللي هو بالطبيعة مع الجامعة التونسية للجولف. هذا يدخل في نطاق معناتها تبديل نوعية الرياضة اللي تعطيها الطالب التونسي، خاطر هذه حاجة جديده. اما نعرفوا الجولف ما ينجموش نلعبوه في الجامعه، ما نجموا نلعبوه كان في ميدان الجولف. وهذاك علاش توا فما ايامات تحسيسيه اللي هما 4 ايام اتفقوا فيهم. اليوم عندنا طلبه من كليه الطب ومن l'IHG de Tunis، وان شاء الله فما الايامات اليوم المقبل باش يجيو طلبه من l'IHEC ومن جامعات اخرين. يعني هذه احنا مبادرة طيبة ونجموا كان نزيدوا نشجعوها، خلي الطالب التونسي معناتها بكل في الرياضات اللي نعرفوهم، العاب القوى، كره قدم، كره سله، كره يد، المساسين تعطوها في الالعاب الجامعيه. هنا باش يدخلوا رياضه منها الجولف، وفما زاد رياضات اخرين باش يحاولوا يدخلوهم المسؤولين على المتفقدين والسيد المندوب وسي مهدي معهم، المسؤولين على الرياضة الجامعيه. من جهة اخرى، يعني هنا الزيارة تاعنا جينا باش نشوفوا الفريق القومي التونسي، كنا نشوفوا فيه اللي احنا كوزارة اقتنينا هذه اله اللي اسمها TrackMan، هذه اللي تعطي يعني تعطي معناتها حسابات على معناتها نوعية la frappe de la balle، السرعة نتاعها، l'angle de frappe نتاعها. يعني هذه الاله TrackMan هي اللي تعاون اللاعب باش تعطيه وتصلح له نوعية ال geste نتاعو. يعني اله ممتازه. الوزارة معناتها هنا زاد مشكورة على من طلب من الجامعة التونسية للجولف اللي ترأسها سي ماهر بوشماوي. يعني خدينا لهم الاله هذه وبداوا الوليدات تاعنا يتريناو بها، وجينا اليوم باش نشوفوهم، وان شاء الله هذه الاله باش تعاون الاولاد نتاعنا، خاصة الاولاد الصغار، باش يصلحوا les gestes نتاعهم، وان شاء الله يوليوا عندنا ابطال في رياضة الجولف. ثم une distance بين les étudiants و la pratique du sport. قلقوا شوية من اللي استانسوا به برشا، اللي هو ال foot و hand و volley، basket. Donc on a essayé de les orienter vers des sports جدد اللي vraiment معناها on a eu un bon retour معاهم. Ils ont beaucoup apprécié le produit جديد هذايا اللي قدمناه لهم. Alors on a fait des journées d'initiation au speedball، عملنا des journées d'initiation في ال baseball et softball. On a fait aussi des journées de mini tennis، واليوم بدينا le programme مع le golf. Donc voilà، فما اقبال كبير من الطلبه، vraiment ils sont agréablement surpris هما واحنا. On a un bon retour، وان شاء الله on poursuit sur la lancée. On va consolider le programme هذا العام الجاي et on va essayer d'introduire des activités جدد. En parallèle, on est en train de préparer un grand événement باش يكون ان شاء الله le 5 avril prochain في ال campus universitaire المنار، وباش يستقطب 1600 étudiants pratiquants في des activités à caractère et sportif et ludique. Ça va être une grande kermesse, un festival سميناه سنة Tunis Sports University Festival. انا الفا، quatrième année faculté de médecine. Donc كيما تشوفوا جينا لهنا باش نلعبوا golf. Ça fait partie من événement l'initiation au golf. Donc عملوا على مده ايامات. مسيو بتاع sport جينا وقالنا ياسر فما journée طيارة ويزكم تجيو الكل. Bon، من الاول قلت bon، golf ما نعرفش نلعب الجملة الكل، mais j'ai pas regretté. Bon، وحده قلعت برشا gazon، اما c'est bon، طقس محلي وجو ياسر محلي. انا سليم جرايه، نقرا cinquième année médecine. جينا باش نلعبوا اليوم جولف اول مره. كيما تشوف تراسيت معناها حالة حليلة حزير. عندنا في ال fac معناها هما c'est notre professeur هو سليم فزاني، هو اللي معناها il a coordonné la journée هذه في ال fac. احنا supposé عندنا cours ات توا في العشيه، اما هوكا جينا on profite معناها، خاطر مش ديما معناها une journée pareille معناها va se présenter. اسمي شكري بن ناصر، professeur de golf في جامارت Golf Academy، عندك الاكاديمية هوني. باش نفسرك شوية على الجولف. الجولف هو لعبه كما نقولوا احنا برشا عباد ماخذ عليها فكرة اللي هي لعبه نتاع des bourgeois ولا لعبه نتاع كان les riches ولا اللي عندهم فلوس واحد. Non, c'est pas vrai. فما برشا niveau يعني نتاع عباد قاعدة تلعب في الجولف اللي هما يعني ماهمش des millionnaires. Par contre فما d'autres, oui, mais هذاك ال sport الكل فيه les niveaux الكل. باهي، الجولف هو. حسب نظريتي انا، الجولف لعبه ماهيش صعيبة برشا، لعبه يلزمها برشا concentration، برشا يعني خدمه. ما تجيش في هكا واحد يجي يتعلم une heure ولا ساعة ولا ساعتين ويقول ça y est انا تعلمت الجولف. الجولف يلزمو برشا وقت، يلزمو برشا وقت باش واحد يستانس بيه. À part ça، يعني الجولف هو sport نجمو نقولوا vraiment سهل، mais الانسان هو اللي صعبة. قد ما يعمل، قد ما يترينا، قد ما يحسن ال niveau نتاعو، قد ما يولي الجولف سهل بالنسبة ليه. من بعد الانسان اللي ما يترانيش وما يعملش خدمة شوية ما مش باش يتحسن وباش يقعد اللي يجي يلعب الجولف pour le plaisir، يعني مش باش يعمل un certain niveau. احنا par exemple في قمرت عندنا l'académie هنا اللي عندنا نقبلوا فيها صغار وكبار. صغار من اعمارهم تتراوح بين 4 سنين حتى 18 سنه، وعندنا les adultes، يعني الكبار اللي زاد كيف كيف يحبوا يتعلموا الجولف ينجموا. الصغار اللي يبداو اعمارهم 8 سنين و6 سنين يبداو الجولف motivés ويحبوا يعملوا une bonne carrière. ال problème اللي نلقاو معاهم يعني يوصلوا un certain niveau ومن بعديك يوصلوا certain âge اللي هو l'âge نتاع الباك، واحد ما les parents نتاعهم يقول نجم يقول لك non، ولدي انا يحب يعدي الباك ويخرج لبرا يتعلم باش يقرا على روحه. هذاك ال seul problème علاش ما عندناش احنا des très bons joueurs يعني في ال niveau professionnel. Par contre عندنا des jeunes، عندنا الفريق القومي، عندنا ملاعبيه اللي وصلوا هزوا ال championnat d'Arabe، هزوا برشا حاجات يعني. و juste اللي بعديك تولي الحكايه، الحمد لله، هلا شنو لاباس؟ لاباس، يعيشك، سامحني. تولي الحكاية يعني في يد الاولياء. احنا ما نعرفش نجموا، احنا ننصحوا، احنا نوصلوهم، من بعديك في يد الاولياء، الاولياء اللي هما اللي يحكموا في الحكاية هذيا. ولده يحبوا يمشي يقرا اكثر ما يلعب له الجولف، هكاك يولي يضيع. فما اللي يحب ولده يعني يوصل محترف في الجولف، يلزموا برشا خدمه. ماهر بوشماوي، رئيس الجامعة التونسية للجولف. اليوم تلمينا هوني في ملعب الجولف في قمرت، فما يوم مفتوح للطلاب. الهدف من اليوم هذايا هو نشر وتعميم رياضة الجولف عند الطلبة، وعندنا زاد برامج أخرى لل lycéens. واليوم شرفونا السيد كاتب الدولة والسيدة كاتبة الدولة للشباب والرياضة، ونشكروهم على الدعم هذايا، وان شاء الله ننجحوا باش ننشروا لعبة الجولف اللي هي مهمة برشا في تونس كرياضة وحتى ك outil للسياحة، voilà.